هلا شباب، باهي اليوم هو اخر فيديو في ال série كلها. اليوم باش نعطيك les bases ولا كيفاش تتبع، معناتها شنو بخلاف استراتيجي، شنو هما القواعد اللي لازمك تتبعهم، شنو هما ال execution rules اللي لازمك تتبعهم بالضبط، على انه مبدا تختار ال capital نتاعك، كيفاش تبدا تتريدي، خاطر شي الحاجات هذوما مهمين برشا ولازمك تركز فيهم بالقدا بالقدا قبل ما تبدا تتريدي. ممكن الفيديو هذا ما يكونش edited ولا الاغلبية مش باش يكون edited، خاطر شي نحب نكمل نهبط ال10 فيديوهات معناتها نتاع ال formation كلهم ورا بعضهم، باش ما تبدوش وما تقولوش بما كملش formation ولا بعد الحكايه. انا معناتها صارت لي حاجات في حياتي، معناتها تلزيت اني معناتها الحلقة هذه العاشرة نخليها، معناتها نعمل لها delays delays delays، لين جيت اليوم لقيت روحي اليوم باش نهبط l'épisode الثامنه، وبعد غدوه لازم نهبط l'épisode هذه. donc باختصار باش نعطيكم شنو هما ال execution rules نتاعكم، شنو هما معناتها على انه مبدا تختار ال capital نتاعك، كيفاش تتريدي بالضبط. Déjà معناتها عطيتكم استراتيجي باهيه تنجم انك تستعملها كمبتدئ في الفيديوهات اللي فاتوا الكل، فسرتها بالدقيق الممل، معناتها عملت اكثر من فيديو فسرت كل شيء، معناتها من الاخر اللي انت تستحق انك تفهمه الكل فسرته. حتى في صورة ما اذا ما فهمتش من عندي، زيد لوج، زيد اعمل recherche، خاطر شي راهو نفهمك حاجه، ال domaine هذايا 95% من العباد اللي يدخلوا فيه راهم ما ينجحوش فيه. باش تكون ماك 5% من العباد اللي قاعدين ينجحوا في ال domaine هذايا، يلزمك اول حاجة يكون عندك discipline. راهو بلاش ال discipline راك ما عندك وين باش توصل. راك تصور انسان يحب يعمل فلوس من domaine وهو is not willing to put the minimum effort، معناتها مش ما يحبش حتى يعدي ساعة فيه كل يوم ولا ساعتين يتعلم ولا يبحث فيه، ويحب من بعدك ينجح فيه. بعدك يجي يقول لك ال trading بطبيعة scam، يقول لك ال trading بيه عليه، ال trading ما فيهش فلوس. Pourtant انا واحد من الناس راني فما مده من حياتي معناتها عديت 5 و6 سوايع كل يوم وانا juste قاعد على ال chart، وانا juste نبسورفي، وانا juste نتعلم، وانا juste معناتها نزيد في معلومات جدد قاعدين معناتها يدخلوا لمخي. نحب juste معناتها نفهم ال chart كيفاش يتحرك، نخو معناتها معلومة جديدة تخليني نكون متقدم على العباد الاخرين. خاطرش انت راك باش تربح في trade دخلتها، راك باش تربح على حساب انسان اخر خسر في بلاصه، معناتها يلزمك تكون متقدم عليه، يلزمك تكون اذكى منه في الحاجة اللي انت تعمل فيها. واضحين؟ Donc من الاخر الاولاد، ال limite الوحيد بينك وبين النجاح هو انت. اذا كان انت معناتها انت الوحيد اللي تحكم معناتها est-ce que انت تنجح في ال domaine هذايا ولا لا. وانا لا formation لا حتى شيء، لا capital نتاعك تبديش داخل قداش capital، اذا كان انت ما تحطش معناتها وقتك، تنفستيش وقتك في ال domaine هذايا، راك ما عندك وين توصل. العباد مش في بالها اللي معناتها بساعة ولا بساعتين déjà باش تفهم كل شيء، في بالها معناتها داخله في ل1xBet، في بالها طلع الطرح هذاك معناتها بيشوف ل6 ولا deux c'est bon، معناتها déjà هو اكتشف علم الذره، واللي هو غلط. معناتها كيما تشوفوا الحكاية détaillée برشا، رغم اللي احنا قاعدين نفسروا في concept تافهين على الاخر وسريع على الاخر، اما الحكاية détaillée برشا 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 وفيها برشا حسابات وبرشا حاجات لازمك you put them in consideration. وكاو شباب، اليوم باش نعطيكم معناتها تغليفه كيما نقولوا احنا اخر العام، عامة ال bac، ال prof قبل ما يسيبكم معناتها تمشيو تعاوديو ويعطيكم هاك الحصة نتاع شنو يلزمك تعمل كي تشد ورقة ال devoir وكذا وكذا. انا باش نعمل لك نفس الشيء، اما باش نعطيك من الاخر معناتها نتهنى عليك، باش نحطك في ثنيه صحيحه، باش حتى كان خسرت نبرأ روحي منك اللي بالك، باش نتهنى عليك من الاخر، باش تكون جوك بريك بريكلين. يلا اجوا معايا لل chart، تك تك، نفسر لكم في صافيس. OK، اول حاجة اليوم عندنا باش نبداو بها هي هذه. لازم كيما حكيت في الحلقة الخامسة يكون عندك trading plan، اما انا فكرت لي انا juste قلت trading plan وما دخلتش في ال détail. اول حاجة لازم يكون عندك trading plan. Est-ce que معقول انك تدخل تعمل حاجة من غير plan؟ معقول انك تبدا في مشروع من غير ما عندك plan؟ هي الحجامه، الحجامة كي تحل معناتها حانوت نتاع حجامة ويبدا عندها plan. خلي عاد انت يا صاحبي كان انت ما عندكش plan وداخل تتريدي في market كذا، ليا ولي ربي برجولي. اول حاجة عندنا في ال trading plan هي يلزمك تعرف ال daily bias. OK، شنو هو يا لؤي ال daily bias؟ OK، اجا معايا لل daily نفسر لك شنو هو ال daily bias. انا شنو قلت لك؟ قلت لك الترند يمشي بالطريقة هذه، تاك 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 تاك. قولوا احنا عندنا up trend، انت يلزمك تتريدي حسب الترند هذاك، وانت يلزمك معناتها تمشي تكون صديق الترند، تتريدي نفس ال direction يتريدي فيها اللي ماشي فيها ال trend. OK، انت باش تعرف شنو ال direction اللي يمشي فيها الترند، خاطر كل يوم واليوم ونهاره، معناتها مثلا اليوم ال market it's going down، معناتها انت directement كي تمشي لل daily time frame، تمشي لفوق لهنا، تنزل على ال daily، تشوف ال market is going down، تاكد اللي انت معناتها يلزمك تتريدي في ال direction المعاكسه، اللي انت يلزمك تتريدي في الجهة المعاكسة اللي ماشي فيها، معناتها تريدي في short positions في ال market هذايا اللي احنا اليوم في ال EURUSD. واضحين؟ هذاك هو ال daily bias. تعرف شنو هو ال day بتاعك، وين ماشي ال market بالضبط، وعلى حسب هذاك تتريدي في نهار. ثاني حاجة عندك، لازم قبل ما تبدا تتريدي you check news for confirmation، تمشي تشوف ال news باش تاخذ confirmation. اليوم ان شاء الله باش نعطيكم overview على. ال news، كيفاش تقرا معناتها ال news، كيفاش تاخذ منهم les signaux نتاعك، كيفاش يلزموا يفيدوك ال news بالضبط. باش نمشيو لل Forex Factory بالطبيعة ونعملوا عليها tutorial كيما les plateformes كلها. انا حبيت نخليها للاخر خاطر شي باش نقول لك news وما news باز العباد باش تسكيبيها، ما كيف نجيب لك تويك لهنا ماكش باش تسكيبيها. ثالث حاجه، look for liquidity sweep to know market direction. لهنا كي تدخل معناتها في ال chart نتاعك طلع liquidity وين تستنى liquidity sweep باش تعرف ال market direction نتاعك. déjà حكيت عليه هذايا برشا قبل، مش باش نعاود. رابع حاجه، تلقى يا order block ولا fair value gap. علاش؟ market will always fill those imbalance. ال marché ديما باش يرجع للبلاصه هذيك، ديما it will fill those imbalances، وانت تنجم تلقى entry في البلاصة هذيك. واضحين؟ باهي، نرجعوا طريف لل daily bias. وعلاش قلت لك لازمك تشوف ال daily bias نتاعك في ال chart نتاعنا صاحبي؟ في اول حاجة فسرت لك دوب ما دخلنا هي ال time frame، عندك ال daily وال hourly وكذا وكذا. ال time frames نتاعك، ال high time frames اقوى من ال low time frame، معناتها they hold more power. كيفاش يلو؟ به، نفترضوا انت مشيت لل 1 minute معناتها time frame وشفت عندك break of structure. ال break of structure في ال 1 minute time frame راهي تنجم تكون في ال 5 minute time frames just retracement، تنجم تكون just retracement هذيك. نفس الشيء، 5 minute break of structure can be in a higher time frame just retracement. واضح؟ على هذاك يلزمك تبدا من high time frames، you scale down to lower time frames to find a better position، مش just تدخل تنقز طول على 5 minute time frame وتشوف معناتها عندك break of structure تتريدي basé عليها هي. لا، يلزمك تبدا بال daily، من بعدك you scale down to the 4 hour، ومن بعدك من 4 hour تعدى ل 1 hour، you get more precise، معناتها تسبوت الحاجات نتاعك، نقولوا احنا في ال four hour ولا في ال1 hour، ومن بعدك تمشي you scale down، معناتها تشوف liquidity نتاعك وين في ال four hours وفي ال1 hour، ومن بعديك على حسب ال liquidity هذيك باش تعرف انت ال marché وين ينجم يقدر يعمل liquidity sweep. تمشي للبلاصه هذيك، تستنى ال signaux، تزيد معناتها تصغر في ال time frame تاعك، تصغر ل 30 minutes، 15 minutes، 5 minutes، باش تلقى معناتها دخله plus précise في ال marché. il suffit لقيت réaction ولقيت معناتها الحاجات اللي انا قلت لك عليهم صاروا، تنجم تدخل في trade. وديما حاول ادخل في ال low time frames. علاش؟ على خاطرش كل ما تصغر في ال time frame تاعك كل ما you get precise اكثر على ال position اللي انت داخل فيها اكثر. رجلين به، هذا فيما يخص trading plan نتاعك. فيما يخص العباد اللي فيها على ال capital وشنو ال capital نبدا بها وكذا وكذا، به، هو بيناتنا تنجم تبدا تريدي باي capital، تنجم حتى تصب 10 دولارات ولا 50 دولار تدخل تريدي بها. لكن اذا انت تفرجت في الحلقة الخامسة اللي انا هبطها، اللي حكيت فيها على risk management وحكيت فيها على ال money management نتاعك، حكيت لك اللي يلزمك معناتها باش تنجح ب capital معينة يلزمك تريسكي pourcentage معين، وال pourcentage هذاك كمبتدا اسمه ما يفوتش ل 5%. معناتها نفترضوا انت باش تريدي capital نتاع 10 دولارات، معناتها ال pourcentage اللي باش تريسكي بيه هو ال 50 سنت. ال 50 سنت تنجم تعمل لك كان دولار في ال trade، وانت pratiquement في الجمعة باش تدخل في اربعة ولا خمسة trade. خاطر شي well، welcome to the real world معناتها نتاع ال trading. ماكش باش تريدي 10 ولا 20 مرة في النهار، انت باش تريدي نهار تريدي، نهار ما تتريديش، نهار تتريدي، نهار ما تتريديش، نهار تريدي مرتين، يجيك des opportunités، تعدي نهارين ولا ثلاثة ما تتريديش خاطرش ما تماش des opportunités، ما تماش حاجات معناتها they line up with your strategy. donc بالمختصر اللي باش نفهمه لك تويك، اللي كل ما زادت ال capital نتاعك كل ما زاد الربح نتاعك، كل ما تكبر ال capital نتاعك كل ما زاد الربح نتاعك. قولوا احنا خذيت انت اربع ولا خمسة تريدوات في الجمعه، افترضوا انت ربحت من خمسة تريدوات هذوك في جمعه كامل، مش تلقى روحك عامل 5 دولارات. واذا كان معناتها باش تريسكي برشا معناتها من ال capital نتاعك، تقول انا معناتها طز حكمه وباش ندخل معناتها نتريدي ب 50% من ال capital نتاعي، ندخل ب 10 دولارات ونتريدي ب 5 دولارات وكذا وكذا، وتك تك في زوز trades ولا ثلاثة ردة 30 دولار، ومن بعديك في اربع trades ولا خمسة ردة 50 دولار، راك خويا معناتها ماكش قاعد تحكي بمنطقية، وراك سامحني في الكلمة راك قاعد تحلم، والله قاعد تحلم. bon، لعل انت في مخك ICT ولا انت طز، ما نعرفش عليك يا خويا امورك، اما انا هانيش ننصحك، انا نعطي فيك في نصيحه. راهو ال capital هي اهم حاجه. انا واحد من الناس ما تبدلت حياتي كامل معناتها من كثر الفلوس اللي ندخل فيهم كان لما كبرت ال capital نتاعي. انا عديت 4 اشهر مانيش جبت في ال capital نتاعي، قاعد نكبر في ال capital نتاعي، ناخذ في trade. ملي كنت معناتها نتريدي ب 1000 دولار نلقى روحي نتريدي ب 10000 دولار. راهو مش كيف معناتها. اجي نفسر لك حاجه، انت باش تريدي يقولوا احنا ب 1000 دولار باش تاخذ 5% من ال capital هذيك اللي هي 50 دولار مع risk reward ratio اللي هو 2 على 1. قولوا احنا تدخل في trade تكون ايمي انك تدوبلي الفلوس اللي انت ريسكيتهم. تقول احنا دخلت ب 50 دولار، تخرج بهم 100 دولار. انت خذ لي نفس معناتها الفكرة هذيا وطبقها على capital نتاع 10000 دولار، تولي داخل ب 500 دولار باش تخرج ب 1000 دولار، اذا كانت ريسكي 5% و risk to reward ratio 2 to 1، اللي هو risk to reward مش كبير برشا، معناتها تنجم تكبر فيه كل ما زدت معناتها خذيت ثقة أكثر في الاستراتيجي نتاعك وزدت معناتها وليت معناتها عندك expérience اكبر في ال marché، تنجم تكبر فيه معناتها risk to reward ratio ذا ولا RR ratio ولا اللي هو. donc اللي ننصحك به انك تاخذ capital، قولوا احنا نتاع 200، 300، 400، حتى 100 دولار، اقل حاجة 100 دولار، باش تنجم معناتها تعمل لك فلوس وتنجم معناتها تشوف ال impact نتاعها. الفلوس اللي تعملهم بال capital هذيك ما تجبدهمش، ما تزربش روحك انت، خاطرش صاحبي ما اشني حكينا في الحلقة الاولى؟ قلت لك راك انت داخل على business. راك اللي حبيت نقوله لك اللي راهي ال capital ما تمسش. ال capital هي راس مالك، هي اللي باش تحكم فيك، هي اللي تحكم في كل شيء، تحكم في الفلوس اللي انت تعمل فيهم، قداش انت قداش باش تدخل من فلوس بالضبط، انت شنو باش تعمل بالضبط. donc كل ما تزيد تكبر في ال capital نتاعك اكثر، كل ما تزيد يكثر المربوح نتاعك اكثر. انا شنو قلت لك؟ capital 100 دولار باهي، اما ماش باش تعطيك معناتها des résultats في وقت، لازمك تستنى حكاية شهر، شهرين، ثلاثة. هذا في صورة ما إذا معناتها قاعد تريدي معايا في ال private group وقاعد تاخذ في trades اللي نعطيك فيهم. ما قلتلكش انت قاعد تريدي وحدك، خاطرش العرش عليك est-ce que انت معناتها باش تاخذ trades صحاح، باش تاخذ trades غالطين، تنجم حتى تخسر ال capital الكل. وما ثماش معناتها مشكلة في انك تخسر فلوس. راهو اذا دخلت بفلوس وانفستيتهم وخسرتهم، راهو حاجة عادية على الاخر. خذها كمبدأ، خذها كدرس باش انت مع تدخل المرات الجاية تعرف كيفاش تتريدي بالضبط، تعرف كيفاش تريسكي بالضبط. واضحين؟ donc نتصور احسن capital تنجم تبدا بها تويكا هي 300 ولا 200 دولار. قولوا 300 دولار، حاجة تضيع على الاخر وتحفونة على الاخر، وتنجم في وقت ما تقولوا احنا شهر، شهرين، تنجم توصل لك الارقام باهية بالكدا بالكدا، تنجم تولي تدخل منها في فلوس، معناتها تنجم تولي تدخلك في فلوس بالكدا بالكدا. قولوا احنا توصلها ل 1000 دولار، تولي capital نتاعك 1000 دولار، تولي انت تريدي على ال base اللي انت ال capital نتاعك 1000 دولار، وتولي تجبد في المربوح من ال capital هذيك. واضحين؟ معناتها لازمك تغزر لها المبدا ال compound effect. الهدف مش انك تبدا ب capital صغير اللي باش تعمل لك معناتها effect كبير في وقت قياسي. هذاك مستحيل انه يصير. 10 دولارات ما عندها ما تعمل لك، 50 دولار ما عندها ما تعمل لك. راهو اللي يقول لك الكلام هذا راهو يكذب عليك، راك juste باش تقعد تخسر في فلوس، تخسر في فلوس، تخسر في فلوس. ننصحك به لم montant معين، ادخل به 300، 200 دولار، راهي تسمى capital صغيره. 300 دولار راهي تسمى capital صغيره. ادخل بها، ريسكي 5% max من ال capital هذيك مع risk to reward ratio 2 to 1. في ظرف شهرين ثلاثة تلقى روحك facilement capital نتاعك ولات 1000 دولار. جيب لي نفس اللي انا قلته لك، تريسكي 5% من 1000 دولار مع risk to reward ratio 2 to 1، رغم اني قلت لك راك تنجم تبدل فيه، تنجم تكبر فيه risk to reward ratio. تولي تدخل في ال trade ب 50 دولار، ايمي انك تخرج 100 دولار من ال trade هذيك. باش تصور انت 100 دولار تربحها كل يوم. bon، ماكش باش تربحها كل يوم constantly، اما صور انت 100 دولار كل نهارين ثلاثه، قولوا احنا 330 دينار تونسي، ما مش فلوس هذوما. لازمك تخمم فيها هكا، لازمك تخمم فيها على طول الوقت، ما يلزمكش تخمم juste في الوقت الحالي، انا c'est bon ربحت، انا لازم نجبد فلوسي. لا، لازمك ديما تخمم انك تكبر ال capital نتاعك، انك ديما تنفستي فلوس اكبر باش تكثر في المربوحه نتاعك، و même temps تكون معناتها في ال safe zone، حتى باش كي تخسر معناتها ما تتاثرش. واضحين؟ اغزر لها من big perspective و don't be greedy، معناتها ما تكونش طماع، خاطرش راي الفلوس باش تجيك كانك انت معناتها قاعد عاطي من وقتك، عاطي من كل شيء، راك الفلوس باش تجيك تحب ولا تكره. ال domaine هذايا علاش العباد تقول لك اللي هو scam؟ علاش انا فيما نهبط معناتها فيديو ديما العباد الكل تقول لك scammer، قلاب، درا شنيا؟ السبب انه انت ال mindset نتاعك مبنية على système انك تمشي تقرا، تكمل قرايتك، تشد خدمة مبنية على حاجة garantie، حاجة انت باش في الاخر تشدها. والحاجة هذيك حتى انك تلقى خدمة بعد القراية ما عادش garantie في تونس للاسف، لكن هذيك هو شنية مخك مبني عليه. بينما ال trading راهو انت هو ال limite نتاعك، انت your own limit، انت ما تتحكم في روحك وين تنجم توصل فيه بالضبط. كمية الفلوس اللي انت تنجم تخرجها من ال domaine هذايا راهي it depends only on you، depends only on how much money you're willing to put in this and قديش انت حاضر باش تخسر فلوس قبل ما تبدا تربح. خاطرش اغلبية العباد، باش نقولش توانسة الكل، خاطرش توانسة الله غالب علينا، يدخل يخسر capital نتاعو، c'est bon، يقول لك انا كملت، معناتها خايب trading. باش تشوف اي واحد نجح فيش يقول لك لا، هذاك. ندرا شنو عمل، معناتها وعمل حاجة ماشي هي. pourtant راني قلت لك معناتها كيفاش شنو اليات النجاح في ال domaine هذا. ما تستحقش علم الدنيا، ما تستحقش انك تكون طز حكمه فيه من الاخر. وعادة برا شوف العباد اللي تقول لك حرام وموش حرام وحلال وموش حلال. اغلبية العباد تقول لك حرام خاطر قاعدة تشوف في اغلبية العباد قاعدة تخسر. وانا déjà قلت لك ال domaine هذا راه مش العباد الكل. نعطيك مثلا مثال، انا علاش ما démotivé وقعدت معناتها ما عادش نحب نصور وما عادش نحب نهبط. شوف الحلقات اللي قاعدين يهبطوا في ال série. شوف الحلقة الاولى قداش عامله من vues. باهي، شوف الحلقة نتاع البارح ولا نتاع البارح قداش عامله من vues. برا عمل عليهم طلة تك تك وارجع لك. باهي، الفيديوهات كيفاش طاحوا؟ العباد ماهوش intéressés، العباد ماهمش، ما يحبوش ياخذوا معلومه، ما يحبوش يستفادوا. العباد عطيها juste تدخل تك تك تعمل الفلوس وتخرج. l'épisode الثاني مازال كي هبطت، l'épisode الثاني مازلت ما دخلتش، مازلت نحكي على ال TradingView، مازلت ما حكيت على حتى شيء. لا قلت لكم لا liquidity، لا fair value gap، لا order blocks، لا change of character، لا break of structure، لا حتى شيء. l'épisode الثاني مازلت نحكي على TradingView. اكثر commentaire عامل جامات لوي كيفاش نعمل compte. يا ولدي مازلت، يا ربي مازلت انت حتى ما انفستيش حتى ساعة من وقتك، حتى مازلت ساعة ما investi. يا ربي مازلت حتى ما راهي فكرة غلطه برشا باخذينها على ال domaine هذايا. راهي ماهيش كل العباد اللي قاعد تعمل في فلوس ومليارات في الانترنت راهم they are fake، راهم مهمش صحاح. راك ماكش في ليلة ونهار باش تولي تدخل في فلوس كي التراب. خذ معناتها اصبر تريح. انا شنو نوريك كيفاش تعمل ال account، معناتها امورك. انا شنو نوريك كيفاش تعمل ال account، نوريك كيفاش تعمل كل شيء، باش نبروفايديك بال link، باش نعطيك كل شيء تستحقه باش معناتها تعمل ال account، تبدا في ال domaine هذا. يبدا مانيش ضدك، باش ما تقولوش له ايش بيه، معناتها نتاكد من بعديك تتقلبوا عليا واه ماهوش راجل، ما يحبش الخير ولد بلادو. شبيك؟ ولد بلادو ما يحبلهمش الخير، ولد بلادو كيفاش وما يحبش يوري العباد ودرا شنيا. نوريك كيفاش تعمل كل شيء، اما كي تريدي ما تتحمل مسؤولية نفسك. انا ما نتحمل مسؤولية حتى شيء، انا وريتك كل شيء. اذا كان معناتها ثم حاجة في formation قلت لك غلطه، تحداك طلع لي حاجة انا قلت في formation وانا قلتها غلطه. bon العالم ما عرفتش كيفاش نفسرها مليح، ثم حتى concept فسرته لك غلط. الحمد لله يا ربي. كان طبقهم كيما انا وريتك بالضبط، تكون صبور، تكون discipliné، تكون معناتها المشاعر نتاعك ما تحكمش فيك، راك eventually باش توصل وباش تولي تعمل في فلوس من ال domaine هذايا. وانا اكد لك خاطرشي انا à certain moment كنت في نفس معناتها البلاصة اللي انت كنت فيها. وهاني باش نزيد نترجل معاك على الاخر، خاطرشي انا فيديو نتاع création compte ممكن يشدني معناتها باش يهبط حكاية 5 ولا 6 ايام اخرين بعد الفيديو هذايا. حطيت لك ال lien كامل اللوطه، نجم نوريك كيفاش تعمل فيه ال compte نتاعك. ال lien كامل الاولاني تبعث لي فيه message، انا نوريك كيفاش تعمل ال compte نتاعك، كيفاش تبدا تريدي في معناتها من تونس، كيفاش تصب فلوسك من تونس ويلخ. donc اذا كان انت معناتها discipliné، اذا كان انت motivé، اذا كان انت حاضر، مرحبا بك. بعث لي message لوطا فيه اسمك، ال capital تحب تبدا بها وكذا، وانا تو هيك كيفاش تعمل ال création compte نتاعك كل من الصفر. واضحين؟ ويلا طبعا نتعداو ال Forex Factory. بين نجيو ال Forex Factory اللي هو ذكرته يظهر لي في الحلقة الثانية وقت اللي حكيت على les plateformes اللي تستحقهم، وزدت ذكرته تويكا وقت اللي قلت لكم في ال trading plan نتاعك لازم تغزر ال news قبل ما تبدا ال trade. به ال Forex Factory هو outil نتاع news، يعطيك ال news وشنو صاير في ال marché بالضبط، وشنو هما ال news اللي باش يخرجوا وقداش ال impact نتاعهم باش يكون على ال marché. وهذا راهو juste معناتها ال forex market، العملات الاجنبيه. رجلين اول ما تحلو هو تمشي تكتب Forex Factory في ال recherche نتاعك في جوجل، يطلع لك كيما هكايا. انت شنو تمشي تعمل؟ تمشي لل filters من هنا، filters من هنا او من فوق على اليمين، تنزل عليهم، ايش تلقى عندك؟ expected impact. تنحي الخضراء، تنحي الصفراء، تخلي ال gris وتخلي الاحمر. ال gris تخليه خاطرش يوريك ال holidays، معناتها الاجازات، ال bank holidays و non trading days. واضحين؟ تجي لل pairs اللي انت باش تريدي فيه. انا شنو قلت لك؟ قلت لك تختار pair كهو، معناتها كمبتدئ تختار pair ولا زوز باش تماستري. ايش معناتها؟ تمشي لل marché تختار، مانيش حال ولا هنا ال account نتاعي به، تختار ولو احنا سكرت TradingView واي بر به. لهنا كي تمشي لهنا شنو تلقى عندك؟ ال pairs نتاعك. تلقى عندك l'euro ضد ال USD، تلقى عندك ال gold ضد ال USD، تلقى عندك ال S&P 500، تلقى عندك GBP ضد ال USD. انت تختار واحد من هذوما الكل، معناتها ما تختارش أربعة ولا خمسة وتبدا فيهم وتبدا تنقز من chart ل chart. لا، تبدا تاخذ chart كهو وتبدا فيها هو تنقيز من chart ل chart. هذاك تعمله كي انا نقول لك معناتها تمشي تطلع لي مثلا exemple نتاع fair value gap، exemple نتاع order block، juste باش تشوف كيفاش معناتها ال formation نتاعو صارت بالضبط. لكن توك باش تبدا تريدي تشد marché كهو، قول احنا ننصحك بيهم يعني تبدا في ال gold وتبدا في ال euro USD، واحد من هذوما زوز تختار على حسب ما يساعدك انت وتتريدي فيه، تركز معاه هو كهو مريقلين. donc انا واحد من الناس. نفترضوا اني اليوم باش نتريدي juste l'euro USD، نجي لهنا ال currencies، نحي ال currencies اللي انا ما حاجتيش بيهم الكل، نخلي كان l'euro ونخلي ال USD، ونخلي ال USD كاني باش نتريدي زاده في ال gold، خاطرش ال gold يجي ضد ال USD. مريقلين، تعمل apply filters، يقعدوا لك هذوما كهو. اشنيش يقعد عندك؟ والله يا جماعة كهو اللي نقول لك عليه مش بالضرورة كيف تشوف معناتها red folder انك تتريديش في النهار، اما معناتها حاول انك تتريدي مرة max. نهار الاربعاء تفرج، عندك واحد، اثنين، ثلاثة. نهار الخميس عندك واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. يعني جمعة من الاخر ماكلة بعض. والحاجة الباهية اللي في معناتها ال site web هذايا ياخذك direct شو اسمها ال time zone نتاعك، معناتها ما تسحقش انك تعدل الوقت نتاعو، direct يمشي لك معناتها الوقت تونس. انا محطوط لي طول على وقت روسيا. به، اشنو يصير تبي؟ كان نشوف عندك red folder لهنا، تستنى ال news لين يخرجوا، تعطي وقت لل price باش يديفلوبي روحه. كان ال news يعملوا effet كبير على ال marché، we don't trade. معناتها كان باش تشوف havoc في ال markets، كان باش تشوف معناتها ثم havoc في ال market، معناتها كان les mouvements الكبار اللي يصيروا، تلقى candle خضراء كبيرة هابطة ولا candle حمراء كبيره، معناتها كان les mouvements الكبار اللي يصيروا، تلقى candle خضراء كبيرة طالعه ولا candle حمراء كبيرة هابط، ذاك اسمه havoc في ال market. واللي تنجم تستنتجوا من الحاجة هذيك اللي معناتها ال mouvement اللي باش يصير في ال marché improbable، ما تنجمش معناتها تتوقع. في الحالة الثانيه، اذا كان ال news ما يفكتيوش ال marché برشا، نستنى حكاية نص ساعة بعد ما يخرجوا ال news، ومن بعد نجم نتريدي. بالنسبة لل news events اللي انا نتفاداهم، عندك اول حاجه، قيد عندك: CPI، consumer price index، ال PPI، producer price index، ال FOMC، Federal Open Market Committee، وال NFP، non farm payroll report. كي ترى عندك news من النوع هذا، مثلا عندك CPI لهنا، عندك ال FOMC لهنا، نهار انا ما نتريديش، نهار الاربعاء مانيش باش نتريد. باش تجي تشوف لهنا عندك CPI، ما نتريديش، هاكا محطوطة all day. شوفوا مثلا الجمعة هذه ايش عندنا؟ الجمعة الحالية اللي انا قاعد فيها اليوم ما عندناش news. نهار ثلاثة عندنا news، نهار ثلاثة نجم نتريدي. نهار الأربعاء مستحيل نتريدي فيه، تفرج قداش من folder أحمر. نهار الخميس صعيب برشا كان نتريدي فيه. نهار الجمعة كيف كيف مستحيل نتريدي فيه. معناتها presque مانيش باش نتريدي حتى نهار من الايامات اللي جاية الكل. باش نحاول بالطبيعة نلوج على des opportunités، اما كانك مبتدئ معناتها الايامات هذوما ماذا بيك ما تتريديش فيهم. اما نجم معناتها نتريدي ونجم نخرج، معناتها على حسب ال expérience اللي عندي من ال market نجم معناتها نطلع حاجات ونجم معناتها نشوف des opportunités في الحالات هذوما. واضحين لهنا يا شباب؟ باش تلاحظوا اشني عندكم 48 وعندكم 48 فاصل، عندكم 48.4 وعندكم 48.5 وعندكم ال actual forecast. كيفاش تعرف ال news اللي خرج به ال currency ولا؟ عندك ال currency لهنا، l'euro نتاعك، عندك l'euro كهو. تنزل على ال folder، ال source ما يهمناش فيه شكونه، ال measure ما يهمناش فيه، نشوفوا كان ال usual effect. عندك كان ال actual greater than the forecast is good for the currency. كان ال actual هذايا، l'actuel، اكبر من ال forecast، الحاجة هذيك باهي ال currency. ولهنا شنو نلاحظوا؟ عندنا ال actual اقل من ال forecast، معناتها directement الحاجة هذه مش باهي ال currency، directement l'euro باش يطيح probably، مع من المفروض انه l'euro يطيح. مريقلين؟ باهي، نفترضوا انت ريت حاجة مثلا هاو في ال USD، قال لك كان ال actual less than forecast is good for currency. ال actual هاك اقل من ال forecast، donc حاجة باهيه ال currency. شنو نفهموا منه؟ شنو نفهموا منه؟ ال USD باش يطلع. اي حاجة يا جماعة لهنا، تك تك، نفسر لك حاجة في صفيصه. انت عندك ال pair هذايا، كان شفت ال news على ال EU USD ولا شفت ال news على l'euro لقيتهم معناتها good for the currency، شنو تفهم منه؟ l'euro باش يطلع. بينما من الجهة المعاكسه، كان l'euro باش يطلع معناتها الدولار باش يطيح. مريقلين؟ نزيد نفسر لك. كان عندك good news راهو l'euro باش يطلع، كان عندك bad news راهو l'euro باش يهبط. مريقلين؟ من الجهة المعاكسه، كان عندك good news، خاطر من الجهة المعاكسه، تمشي تشوف ال USD تلقى عندك good news في ال USD، اعرف راهو ال pair نتاعك اللي انت قاعد تريدي فيه، l'euro USD، راهو باش يطيح. مريقلين؟ راهو ال pair هذايا باش يطيح. واضح؟ عندك bad news في ال USD، اعرف راهو ال pair هذايا باش يطلع. قاعد نحكي راهو juste على ال pair هذايا. مريقلين؟ simple على الاخر، واضحة على الاخر. ولهنا نكون انا وفيت بوعدي وكملت كل شيء وعطيتك ال formation الكامله، ولا عطيتك على الاقل شنو تستحق باش تبدا في ال domaine هذا، شنو هما اللي تستحق، الحاجات اللي تستحقهم الكل. فسرت لك كل شيء، اعطيتك deux stratégies واعطيتك نظرة عامة على استراتيجية ثالثة تنجم تستعملها. تويكا الباقي عليك انت، نسيبك انت تكمل في الحكاية الاخرى. مريقلين؟ تويكا الباقي عليك انت، انا عملت le max معاك. الحاجة اللي نجم نزيد نقدمها لك، لعل نزيد لايفوات اخرين في ال community نتاع التليجرام. donc عندي community نتاع التليجرام فيها ظهر لي 35,000 personnes موجودين غاديكا. كانش نحل live رانيش نحلها غاديك. donc كان تحب معناتها تكون موجود في ال live وتحب تزيد تستفاد اكثر وتحب تاخذ معلومة ببلاش، خويا مرحبا بك، هاي ال community اللوطه. كيف كيف العباد اللي تحب تعمل account تاع trading. باش نهبط لكم فيديو صحيح. اما اذا كان انت مزروب برشا وتحب تعمل الفيديو معناتها ال account تاعك وتبعث لك ميساجات في الانستغرام وانا مانيش فيك، خاطر انا ما نحلش انستغرام، تقول له ايش بيك حقار وش بيك ما تحكيش معانا وكذا وكذا. ها هو ال lien الاولاني اللوطه، بعث لي فيه message فيه انشاء حساب وانا توريك كيفاش تعمل ال account نتاعك كل. بخلاف هذاك، اذا كان انت استفدت، اذا كان عجبتك ال formation وتحب تسيبورتيني في ال plateformes الاخرين وتحب تتابعني على الانستغرام، امشي لل lien الاخراني بالكل، ادخل غاديك وامشي للانستغرام واعمل لي follow. وكاو شباب، يلا bye bye، wishing you all the best.